الديوان الملكي الأردني ينعي والد الأميرة رجوة وتوجيه عاجل من الملك عبد الله. نعى الديوان الملكي الأردني ببالغ الحزن والأسى اليوم الأحد والد الأميرة رجوة الحسين خالد بن مساعد بن عبد العزيز السيف. وقال للتلفزيون الأردني إنه بأمر الملك عبد الله الثاني ابن الحسين يعلن الديوان الملكي الهاشمي الحداد على الفقيد في البلاط الملكي الهاشمي لمدة 3 أيام اعتبارا من 18 فبراير 2024 ميلادي، والواقع في 8 شعبان 1445 هجري. وخالد آل سيف والد رجوة آل سيف زوجة ولي العهد الأردني الأمير الحسين بن عبد الله الثاني، وهو من أبرز الشخصيات في المملكة العربية السعودية، وولد سنة 1942. وهو رجل أعمال سعودي درس في الجامعة الأمريكية بلبنان وتخصص في دراسة الهندسة المدنية بعد تخرجه من الجامعة. خالص العزاء للأسرة الملكية. ولحد هنا يكون الفيديو خلص. إلى اللقاء في فيديو جديد وخبر جديد.